شيء. هو الذي ينزل الغيث فيصيب به من يشاء، وهو الذي يحبسه عن من يشاء، يتصرف في ملكه كيف يشاء، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون سبحانه وتعالى. وقد دلت النصوص والأحاديث على أن انحباس الأمطار والجفاف والقحط والجدب الذي يشكو به العالم كله، وندرة المياه وغور الآبار وجفاف الفرشة المائية تحت الأرض، كل هذا سببه جاءت الأحاديث والنصوص القرآنية على أن سبب هذا هو الذنوب والمعاصي والفواحش ما ظهر منها وما بطن. لقد كثرت ذنوبنا وعظمت أوزارنا، فابتلانا الله سبحانه وتعالى بقلة المياه وغلاء الأسعار كما ترون وشدة المؤونة ونظر القوت وكثرة